دهن شي دهنه هي هذيك. نساو عاش الملك، نساو الفرحة بالعيد الوطني، بقاو جورج يعيش جورج، تحياتنا لجورج. وتسولوني شكون؟ خطيب بواك، ما يجبد خوك، ما يجبد خواتاتك. ايوا كيشعل فيك العافية. نقول لكم اخوتي علاش هاد المراة كتجبد لي خوتو وخواتاتو ديالك، ام اربعة اطفال وانا اللي كنخدم عليهم. مع الاسف ما لقيتيش اللي يقول لك واللي يوريك ان دوك الوليدات مخرجاهم يخدموا على راسهم، هما براسهم هما كيخدموا على راسهم، ياك؟ بالدليل كيخدموا على راسهم، تيديروا فيديوهات وتتمونيتيزاو كيتخلصوا، تتخلصي انت باش كنشوفوا ديك التقديه اللي كتقدي لهم ديال الهري. حنا عارفين شايفين شحال شاركتيها. خرجوا لي جايبين باهم، ما كيشوفوش مزيان. يا ودي يا ودي، انت حسنتي السلالة مع دار لاله حد، انت راكي حسنتي النسل مع يونس. ما كتخرجي كتقولي لي حكا غادي نشدها مجموعة، ما عرفت ما تشديها تشديها، ما تشديها تكون خسرتي اكثر منها، عي مع المحاميين وطلع هبط وصرف يا ما تصرف ودي وجيب وهادي وهادي، وما غاديش توصلي للمليون للطفل وشقه وهذيك المتعة اللي كنعطيها لك هي رضائي بلا محكمة بلا حتى حاجة، وعاد هذيك الحضانة ديال 1000 درهم للطفل بلا ديدي بلا حب الملوك بلا ويل كحل بلا. راه بغيت يطلقك في الاول، راه ماشي حكا انت طلبتي الطلاق، راه هو اللي مشى بغى يطلقك صافي، خلاوها مواليها فاض الكاس وصل السيل الزوبه بالعربية، ياك؟ بغيت يطلقك. انت يا اختي بغيتي نص ديال 100 مليون هكا، بغيتي كدوسي آية، بغيتي مليون للطفل، بغيتي شقه دوبلكس، بغيتي هادي وزائد بغيتي الانتقام. بارك عليكم، الله يخليك. برافو برافو، بارك عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عاد سمحوا لي واحد الثاني باش نبقى شاده هذا هنايا، كنبغي نبعبر بزاف بيديا. انا راه حتى تنشعل الكاميرا ديال حالتي عاد تيبان فيا كي جاتكم امي، تبارك الله ما شاء الله عليها، الله يحفظها الله يحرسها. المهم هاد المواهب راه عندنا حنايا سلالة، الاب ديالي فنان والام ديالي فنانة، وكون تشوفوني انا يا خوتي منين نشد الصينية والكيسان وهي دوك قولوا لدوك. والمهم هذا تعبير، انا والله هاد اللقطة هذه اللي شاركتها معكم ديال الام ديالي، غنقول لكم بصراحة الام ديالي سافرت عند الحفيظات ديالها، واحد البنية ديالي كتقراو على برا وتتسافر عندهم تتوحشهم، يا سيادي، وتصيفطوها ليا قالوا لي شوفي امي، لحقاش انا دابا انا اللي شارفه تنقول ماما، ولكن هما اللي بنيتها تيقولوا امي، شوفي امي كي صابحه اليوم كتغني لينا اغاني وطنية، وقلت والله تنشاركها معكم. كاينين الناس اللي كيعرفوها هنا صوت وصوره، والاغلبيه ما كيعرفهاش صوت وصوره. فبهذه المناسبة تنبغي نقول الوطنية وحب الملك والاعياد كيفاش تنحسوا بهم، راه ماشي ضروري من شي بهرجة شي كذا على اخره والدقايقيه. وعشا جورج، عاشا جورج، تحية كبيرة، يعيش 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 جورج، تحياتنا لجورج. سولوني شي خوتي على جورج شكون هو، ما نعرف، انا عرفتو غير دهن السير، غير عطا السوبر طاط خلاها ضري، خلا الصقع اللقع اللي تيقول لهم ها انا دا، قال لهم السوبر طاط. المهم ما علينا، سمعناه بان دهن شي دهنه هي هذيك، نساو عاش الملك، نساو الفرحة بالعيد الوطني، بقاو جورج يعيش جورج، تحياتنا لجورج. ما تسولونيش شكون، خبار في راسكم شكون من غيره، راه والغوتو راه. اي يا سيدي هذاك. في انتظار شي نهار نعرفوا شكون هو جورج، حتى ولو كاينين الناس اللي عارفين شكون جورج. من يختبئ وراء الفوكونطات بالاسماء مختلفة كل مرة وشنو. عاش ويعيش جورج. إيه، ما قلتو عيب سيادي، ما قلتو عيب، زيدوا عمروا الارشيف ديالكم الجميل. فبغيت نشارك معكم هذيك اللقطة ديال الام ديالي ونقول لكم تنعاد علينا ان شاء الله الذكرى ديال المسيرة كل عام، وبلدنا الحبيب في امن وامان. وحنا كاملين دايرين يد في يد اللي بانت لينا على قدر جهدنا. قال لك وخا بلسانك وذلك اضعف بقلبك. دابا اللسان وقيلا راه quand même شوية شوية واحد الدرجة مزيانه، بيده وبلسانه عاد بقلبه، والحمد لله واخا بلساننا الله يقبلها منا، هو هذا وجهتنا. بغيت نهضر عاوتاني كذلك على الصقيعه اللي خرجت اليوم كطرينح. ويلي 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 ويلي. علاش اللي تكتب ليا، علاش اللي تكتب ليا بداله وخائنه، علاش؟ وعلاش اللي تكتب ليا انا خدام على ولادي، وعلاش تكتب ليا حكا راني غادي نتزوج ان شاء الله وانت كنتي كبر مني ب3 سنين. هو هادشي كله داروا فيك هاد الميساجات تي هاد السكرينات داروا فيك هاد الحاله. ها ايوا هضر عليك انت، ما جبد بواك، ما جبد خوك، ما جبد خواتاتك، ايوا كيشعل فيك العافيه. نقول لكم اخوتي علاش هاد المرة كتجبد ليه خوتو وخواتاتو وكتخليه هو ما تتركزش عليه بزاف، قد اللي كتركز ليه على خواتاتو مكناس في طنجه لانهم عائلة ما بقاش فيهم شي حد مستور، ولانها دارت ما في جهدها باش تفضح هذاك البنات المحصنات المزوجات اللي ما حاشاوهاش ليها، طبلات غيطات ما خلات ما دارت، وداروا بحساب عائلاتهم وبحساب الشرف وبحساب العفة وبحساب النسب وبحساب المهم كل واحد تيجر على اصله. وهما اختي راه دابا الواقع راه باين، لان هي كتشوف بان الخواتات ديالها اللهم عافينا يا ربي تستر، كتشوف بان ما بقاتش شي وحده اللي ما خرجتش وما خننتش وما بكاتش وما تقالش فيها القليل والكثير وكذا الى اخره، وهو باقي خواتاتو واخا ما خلات ما قالت وما خلات ما عرعرت ما داروش ليها فيه الملحه. علاش؟ تيديروا بحساب باهم اللي كتقول لك لا انا خارجه باش ندافع على شرفي قدام با وقدام مي، لا اللي كيدافع على شرفه واللي ما كيخرجش تيطرد في اللي كاينه وفي اللي ما كايناش، في الضرب في الاعراض. ضراتك خائنة وضراتك خائنة، وشنو هي هذيك الاخرى اللي قالها بداله؟ ايوا نتوما كتعرفوا عينه واحد من الخيانة مع الاسف، حيت سيادتكم كتعرفوا واحد النوع واحد من الخيانة الا وهو الخيانة الجنسية الزوجيه. عارفين راه كاين خيانة العشره، خيانة الدم، خيانة الملحة والطعام، خيانة يا ودي يا ودي يا ودي مع من حنا خائنه. كاين ليا خائنة واكد بانه راه كان تيقول لي على l'ADN كنتي على سبه، كنتي على سبه على سبه على سبه على سبه، كنتي غديري بيق وعلى سلامتك ملي فرقعتي هذيك الدميمينه اللي كانت متقله لك على قلبك. ولادي قالوا ليهم بابا ميت، هذيك راه السيناريوهات ديالك الوليدات ما نهضروش عليهم، وانما سيناريوهاتك اللي كيسمعوها منك وكتدخليها وكتشحنيها فيهم، c'est normal عادي جدا عادي جدا. وليداتك دابا نشوفوا واحد الوقيته عندك ما تشاركيش معنا شا يقولوا لك مرة اخرى ملي يوصلوا لسن المراهقة وسن الشباب، عندك ما تخرجيش تشاركينا الاراء ديالهم شنو كيقولوا لك على باهم وعليك انت. عندك ما تبقيش كتبارطاجي مع المتابعين ديالك كلشي. نتمناوك تبقاي في نفس ال niveau تبارطاجي مع الوليدات ديالك. ام 4 اطفال وانا اللي كنخدم عليهم مع الاسف. ما لقيتيش اللي يقول لك واللي يوريك ان داك الوليدات مخرجاهم يخدموا على راسهم، هما براسهم هما كيخدموا على راسهم، ياك بالدليل كيخدموا على راسهم، تيديروا فيديوهات وتتمونيتيزاو كيتخلصوا، تتخلصي نتيا باش كنشوفوا داك التقديه اللي كتقدي ليهم ديال الهرير، حنا عارفينها شايفينها شايفه شحال شاركتي ديك التهليه اللي كتهلاي فيهم. يا صافي تسالى البكا والتخنان، خرجوا لي جابين باهم ما كيشوفوش مزيان. يا ودي يا ودي انت راكي حسنتي السلالة مع دار لاله حد، انت راكي حسنتي النسل مع يونس. اعوذ بالله اعوذ بالله، والله بنادم يربط معاك فمو التيعيه، والله مستفزة. يكفي هذاك التعليق اللي دايرة ليه épinglé ديال خواتاتو وطنجه، وشكون اللي بغى يعرف شكون شنو كانوا يديروا في الحاجب وشنو كانوا كيديروا في طنجه، كافي اننا نعرفوا شكون انتي، اننا نعرفوا شكون انتي بكل بساطة وبكل صراحة. خلاها مولاها العفيفة الشفيفه. زعما كخارجه كتقولي لي حكا غادي نشدها مجموعه، ما عرفت هو تشديها تتشديها، ما عاد تشديها تتكوني خسرتي اكثر منها. عي مع المحاميين وطلع هبط وصرف يا ما تصرف ودي وجيب وهادي وهادي، وما غاديش توصلي للمليون للطفل وشقه. وهذيك المتعة اللي كنعطيها لك هي رضائي بلا محكمة بلا حتى حاجه. وعاد هذيك الحضانة ديال 1000 درهم للطفل بلا ديدي بلا حب الملوك بلا ويل كحل بلا تاريخ اسود، كنتي واصله ليها وانت مرتاحه. واخا تشدي شحال ما شديتي، شحال تجمع لك 20 هو عامين وهو جالس مهني من صداعك من استفزازاتك. لحقاش انت باينة من خرجاتك كيفاش غتكوني في دارك مع الزوج ديالك، غتكوني اكبر مستفزة. والقرايه اللي قريتي دابا عاد مؤخرا على علم النفس وهذاك حق النرجسي كي داير، والله هذاك الشيء انت كتقوليه وانا كنشوفو فيك. سبحان الله العلي العظيم، سبحان الله، انت كتهضري وانا كندير الاسقاط ديال هذاك الشيء عليك. وحاجه اخرى ديال وطلقني مني انا هادشي كامل فيا، وراك طلقتيها مني كنتي كتبغيها ودابا ولات بداله كنت طلقتيها. وراه بغى يطلقك في الاول، راه ماشي حكا انت طلبتي الطلاق، راه هو اللي مشى بغى يطلقك صافي. خلاوها مواليها فاض الكاس وصل السيل الزوبه بالعربية، ياك بغى يطلقك. وانت يا اختي بغيتي نص ديال 100 مليون هكا، بغيتي الكد والسعايه، بغيتي مليون للطفل، بغيتي شقه دوبلكس، بغيتي هادي وزائد بغيتي الانتقام، بغيتي تدخليه الحبس بهذاك الشيء ديال الاحسان العمومي والمتاجره في القبور والاموات وما عرفت شحال الخيانة شحال. انت بغيتي داك الشيء، انت وصلتي لهاد الماسك. راني بمشروعي، عارفين المشروع هادي شحال خرجت قناة العثمانية دايرة لك ال solde، دايرة الاشهار ديال ال solde، كلشي العبايات ديالك ب 200 درهم، اعلان على انك كتصولدي كلشي. تحياتنا للمشاريع. المهم نخلي وقيله هي راه باقا باغا دير سلسلة ما فيها باش نطلعوا عليها مرة مره، ما فيها حتى شي حاجة يعني نطلعوا لك مرة مره.